دوبليكس، الباب ديالك بوحدك هو هذا، قدامك واحد الجريدة في عمارة R+4 من جديدة حدا اكديطاج. تبارك الله ما شاء الله، الله 217 mètre carré، 217 متر، تبارك عليهم عرفت في اتساع. دوبلكس، ثلاثة البيوت الفوق و séjour زائد salle de bain، الصالون هنايا وصالون اخر عاوتاني من هاد الجهة اخرى. شوف les décorations تحت الدروج، تبارك الله ما شاء الله. عندك الفوق اسيدي ثلاثة البيوت كبار ومتسعين. هنايا صالون في la terrasse ديالك. الثمن ديالها هو 125 مليون، قابل للنقاش في طال المعقول، يعني le prix légèrement négociable. La cuisine برا، هنايا une salle de bain اكرمكم الله. اجي معايا نطلعوا الفوق، تركب لي واحد التريه تكون هابطة مع هنايا. تبارك الله مرحبا بك. هنا كاين واحد ال séjour، هنايا الغرفة الاولى، هنا الثانية، هنايا salle de bain اكرمكم الله، وهنا الغرفة الثالثة كبيرة تبارك الله ما شاء الله. هادشي اللي كاين. كان معكم انس، نتمنى من الله دوبلكس ينال الاعجاب ديالكم. الثمن ديالو 125 مليون في 217 متر مربع، اكديطال منين جديدة. تبارك الله عليكم.